بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. حديثنا اليوم بعنوان طيور الباز في سماء الأحواز. الأحواز إمارة عربية تقع في جنوب غرب الخليج العربي، ومساحتها 375 ألف كيلومتر مربع. يعني أن الأحواز كانت إمارة عربية مثل سائر دول الخليج، لكنها وقعت تحت الاحتلال الفارسي بسبب كثرة خيراتها. فمن الأدلة على عروبة الأحواز أن أهلها يتكلمون اللسان العربي، وترجع أنسابهم إلى القبائل العربية. فمن أسر الأحواز النواصر، ويرجعون إلى بني تميم، ولهم امتداد إلى الجزيرة العربية وجنوب العراق أيضا. وفيهم الكعبيون، وهم من ولد كعب بن عامر بن صعصعة، وفيهم من الأشراف الهاشميون، وفيهم من بكر بن وائل وطي وغيرها من القبائل. قبل الاحتلال الفارسي للأحواز مطلع القرن العشرين كانت نسبة العرب في الأحواز تشكل 99%. شجعت الحكومة الفارسية الإيرانيين على الهجرة إلى إمارة الأحواز بعد احتلالها، فانخفضت نسبة العرب إلى 90%. يقول السير ويلسون: عربستان تختلف عن إيران اختلاف ألمانيا عن فرنسا، ويفصلها عن إيران سلسلة جبلية. كان نظام الحكم في الأحواز هو نظام المشيخة السائد في دول الخليج، في حين أن نظام الحكم في إيران هو النظام الإمبراطوري الفارسي. كانت الأحواز تسمى قبل الفتح الإسلامي بخوزستان، وقد فتحت في زمن عمر رضي الله عنه في السنة 15 من الهجرة. أول من ذكر أنه سكن الأحواز هم العلاميون العرب قبل 5000 سنة، ثم وقعت الأحواز تحت الحكم الفارسي في أيام كورش. غزا الإسكندر فارس والأحواز في سنة 330 قبل الميلاد، ثم وقعت تحت الحكم الروماني في القرن الأول قبل الميلاد. ثم ظلت الأحواز تحت الحكم الفارسي حتى فتحت في زمن عمر رضي الله عنه، وقد وقعت تحت حكم الزنج في أيام الدولة العباسية. وقعت الأحواز تحت الحكم العثماني في سنة 1669 من الميلاد، وكانت تتبع ولاية بغداد. عند ضعف الدولة العثمانية، وتحديدا في سنة 1847، جرت معاهدة أرض الروم الثانية بين العثمانيين والفرس. وكان من بنود هذه المعاهدة أن يتنازل العثمانيون عن الأحواز للفرس على أن يكون لها حكم ذاتي. رفض العرب الأحواز أن تكون تبعيتهم للفرس، لكن في سنة 1925 سقطت الأحواز في يد الفرس. نقضت بريطانيا معاهدتها مع الشيخ خزعل حاكم الأحواز، فأعلن رضا خان حاكم إيران تبعية الأحواز لإيران. ألقى الإيرانيون القبض على الشيخ خزعل وعلى ولي عهده ابنه عبد الحميد، ورفض الشيخ خزعل التنازل، فمات في السجن سنة 1936. عمدت إيران بتغيير ملامح الهوية العربية في الأحواز بتغيير أسماء المدن العربية في الأحواز إلى أسماء فارسية. بعد الاحتلال الإيراني للأحواز صارت اللغة الفارسية هي لغة التخاطب الرسمي في جميع المؤسسات الحكومية في الأحواز. مكنت الحكومة الإيرانية الفرس من الهجرة إلى إمارة الأحواز العربية، وصاروا يتقلدون المناصب المهمة فيها. حرم الإيرانيون العرب من حقوقهم العامة، ومن طالب بذلك تعرض للسجن أو التعذيب أو القتل على الملأ. يجب علينا نحن العرب جميعا أن نعلم أن الأحواز جزء لا يتجزأ من أمتنا العربية والإسلامية. من احتل الأحواز لأنه يراها جزءا منه فإن له أطماعا في غيرها، ولذا قال بعضهم: أمس الأحواز وغدا غيرها. ما زال الأحوازيون العرب يطالبون باستقلالهم عن الاحتلال الفارسي، ويجب علينا أن ننصرهم انتصارا لديننا وعروبتنا.